السلام عليكم اخواتي، الزول فلاون، مساء الخير فلاون مره، صحة رمضان نون. سيا ونتسكر شاورما ان شاء الله ونتعجب. même رمضان اكا نتمني تيل donc نسعى شوية les escalopes. ماذا بكم غاز تسعوا mélange les escalopes la dinde واحد les escalopes ال poulet باش غادي يلي ديرين deux viandes. voilà على حسب افراد العائله. عندي كمية تاع les escalopes على حسب افراد العائله. عندي ثوم هكذا، هذه ثوم جديدة درت فيها une gousse كاملة هكذا. عندي شوية معدنوس، عندي شوية فلفل احمر قصحه، فلفل زكوغ تمورث قرحان شوية. عندي les épices تاع شاورما voilà. عندي فلفل كحل، عندي سكنجبير، عندي ملح، la moutarde والخل، الخل الابيض. voilà نبداو طريقه نديرو les escalopes هنا. نبدا بالثوم، نديرها ثوم هكذا، نزيدو الملح، نملحوها، نديرو الملح. عندي فلفل كحل، فلفل بركان، شوية سكنجبير، تقدروا ديروا كركمه، الكركم، ولا دي ما يحبوش les épices تاع الشاورما هكذا. puisque ما كانش الكركمه نقدروا نزيدوا لها على حسب كمية تاع الكمية تاع les escalopes. بس نسكر شوية الخل، ندير لها شوية خل، خل ابيض هكذا. تقدروا ديروا القارص، انا درت على حسب الكمية، درت 5 مغارف. شوية معدنوس هكذا، شوية برك، انا نحب الريحة تاع المعدنوس في الشاورما. تقدروا ديروا حبه طوماطيش تسكرفجوها تاني معليش، راه تستعقي طوماطيش، شوية فلفل زكوا قرحان. voilà اسنا شوية la moutarde لان وليت يخدم ال yaourt nature، تيلي بغانا تخدم ال yaourt nature تخدم كيف رمضان بغي غير تسحي ولا غير الحوايج هي كويس. juste la moutarde كده دير زدت البنه العالية هكا. تورا تنسد داك لاكا هي غتستخدم غير فوسيو خاطر سترنجات وزمر غير غتسدك الغاكويت هاتا. voilà غتسخلط غاكويت هكايا غتجافني ال poulet نيا les escalopes نيا غتفنتوك البنانين les épices نيا. voilà هكذا. voilà زمرت انا مثل بصل تبس طوح تربي نتت معليش اذا غادي ديك البنان داك لاز. voilà هكايا ثورا كي تيسوي نخدم حتى كاين العشاء la nuit تخدم papier film سفلى تجمع غز كاني غنفضورنا غز كاني غتسنى الصباح تخدم غير العشاء تقيمه تفك الكونين داك لاز غز كاني غتسوى. ونكي ثورا هكايا قليل الصباح عقلين préparer ثورا عرفتي شكي غاد ما قريب يدن تسوى ما مازال سنة السوايع غادي يدن كنيا تسوى بال four. اما هاد نقول وقت تسينان كي تستخدم شاورما كوخان. نوليو نخليو هاد هكذا ت reposer في les épices. من بعد نوليو نشوفوا واحد الطريقة كيفاش تديروها في ال four. اخواتي راني وليت هاي الشاورما، هاي l'astuce اللي قلت لكم عليها. خديت هكذا سنيوه صغيرة هكذا، عندها حواف حافك هكذا bien montante هكذا باش la sauce تقعد في التحت. خدت بصله كبيرة قطعتها en deux، درت فيها هذوك تاع تاع هادو العواد تاع شاورما les piques الكبار، je les ai enfoncés هكذا فيهم. دوك ندير الشاورما فيهم les escalopes تاع ال poulet فوق هذيك البصله. voilà هذه هي l'astuce. voilà هكذا. voilà تقدروا ديروا un mélange تاع اللحم البيفتاك، لازم تديروها هكذا، ما لازمش. voilà هكذا. voilà خواتي نكملوا هكذا الطريقة، من بعد كي نكمل نوليو. خواتي هاي الشاورما تاعي كيفاش درتها. دهنت ال moule تاعي bien sûr باش ما يتحرقش. دوك نزيد شوية ماء لتحت، voilà شوية برك هكذاك. les sucs اللي يطيحوا هنا نديرو بهم بالمغرفه، نديرو la sauce فوق les escalopes باش تجي بنينه. voilà نشوفو نديروها في ال four فوق الشبكة لتحت، نشعلوها من تحت، كي يطيب نشعلوها من فوق باش يتحمر. نديروها ال four طيب من بعد نوليو. دعيو درس قبيليت هذا انا كيدفغ la pyramide ني شاورما. ذهنا السنيوان دقلا شوية la margarine، سكرات شوية طوامان يكسر. voilà باش غا ما غاثو ما تقرا ال four، ما تغلي ناكل les sucs ني البناني مرا les épices ني وحيد تيسكرتني غتغلي غالقاع تعاود غتغنجي la sauce ني غتسرسي سفلى. كل مرة غادي غتسفيق ذا السكر يغلى la sauce ني سفلى، سكر غاسك شوية طوامان tout autour باش ترغيا السنيوانيه. voilà تبصل باش surtout البصل بصلتني باش يحرق راه. غتنكر الكوشة سوف grillage ني الكوشة سكرتي وكساروكيا شعل ماسي وكسار اما راثو تروح توالم تسوا شعل ماسي وسنسمتي وكسار شعل متي بساون باش غاد حمر كان هاد ما كتزكوا كسمتيد. اما نروح غتقرا الكوشة غتسوي من بعد تنزرق سوف الطابله. هاي الشاورما تاعي واجدة، هاي درتها ب les frites. voilà هذيك كيفاش جات. قلبي يأذن، انا مازال ما وجدت مازال ما درتش طابله. voilà ان شاء الله تعجبكم الفكرة. هاوليك الشاورما تاعي كيفاش جات. ها ال poulet تاعي مع la dinde طيبين bien bien épicés. voilà voilà ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش تشاركوا في القناة، تضغطوا على الجرس. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. وصحة فطوركم.